will talk about parts of the body. ازيكم عاملين ايه؟ دي session 7 والنهاردة هنتكلم عن أجزاء الجسم، وهنبتدي بأول كلمة معانا وهي body. head, hair, forehead, face, ears, eyes, nose, lip, mouth. ايه هي اللب وايه هي الماوث؟ اللب اللي هي الشفاه، لكن الفم نفسه اسمه mouth. ونلاحظ ان فم اسمها mouth مش mouse، لان mouse معناه فأر، لكن mouth معناه فم. tongue ده اللسان. teeth يعني أسنان، ومفردها tooth. cheeks, eyelashes, eyebrows, chin. neck يعني رقبة. shoulder كتف. arm. fingers أو hands اللي هي أيادي، لكن fingers أصابع. nails أظافر. elbow يعني كوع. ودي تقسيمة الهاند، كل هاند فيها thumb, index finger, middle finger, ring finger, little finger. وعندنا رقم 6 palm اللي هي راحة اليد، wrist, knee, legs, feet ومفرد feet foot. heel يعني كعب. back يعني ظهر. طب دلوقتي هنعرف ازاي نوصف الألم اللي حاسين بيه. how to describe the pain. عندنا طريقتين، يا إما أقول I have وبعد I have هقول ايه الحاجة اللي في جسمي اللي بتوجعني زائد كلمة ache، وache يعني ألم، أو الطريقة التانية وهي I have زائد الألم. هناخد مثال على ده ومثال على ده. مثال على ache، tooth ache، stomach ache. يعني مثلا أقول I have toothache، I have stomach ache، back ache، headache، black eye، cold يعني برد، وبلاك eye يعني حد مضروب في عينيه، فعينيه متورمة ولونها أزرق أو أسود. stiff shoulder يعني ألم في الكتف. stiff neck يعني ألم في الرقبة. ودي الكلمات اللي احنا لسه واخدينها. ودلوقتي هنتكلم عن الفيوتشر سيمبل، وهو زمن المستقبل البسيط، وهو زمن سهل قوي بيعبر عن حاجة هتحصل في المستقبل. بيستخدم ليه to talk about actions that will happen in the future، للتحدث أو إن أنا أعبر عن حاجة هتحصل في المستقبل. ليه keywords زي tomorrow, next week, next month, soon, in the future. بيتكون زمن المستقبل البسيط من ايه؟ will زائد الverb في المصدر، زي I will go to the zoo tomorrow. I الفعل، will زي ما هي، بعد will الفعل في المصدر زي go. نلاحظ ان هي go مش went مش goes. I will go. Choose the right answer.
The boy will go to the school tomorrow by bus. It will rain tomorrow. I will be back next month. I will buy apples on Wednesday. She will go to the market next week. The cat will drink milk after 1 hour. ونلاحظ ان كل الجمل دي زمانها في المستقبل البسيط. ليه؟ لان هي بتعبر عن المستقبل البسيط. يعني مثلا زي the boy نقط to school tomorrow. عندنا tomorrow فهو بكرة. ايه اللي يناسب بكرة؟ will go المستقبل. وهكذا كل جملة فيها keyword بتدل ان الجملة دي في المستقبل. number 2 عندنا tomorrow. عندنا number 3 next month. number 4 on Wednesday. عندنا number 5 next week. number 6 after 1 hour. عندنا هنتكلم عن نطق ال والإن بتختلف عن ال N العادية، لكن دي يعني معظم الوقت بتبقى N وبعدها G. الساوند ده بيبقى موجود في نص أو في آخر الكلمة زي song, wing, beginning. وهنسمع فيديو. The NG consonant. Ring. Along. Finger. Example words. Repeat with me. Anger. Anger. Song. Song. Wing. Wing. English. English. Single. Single. Beginning. Beginning. ودي كانت ستوري اسمها The Report واتناقشنا برضو فيها في الكورس. وإيديم النهاردة هو a piece of cake يعني very easy. I was so happy the exam was a piece of cake. أنا كنت سعيد علشان الإكزام كان سهل جدا. فالإيديم ده مشهور قوي في اللغة الإنجليزية وكتير بيستخدم في الأفلام وفي الحاجات الأجنبية، فهو مهم جدا a piece of cake. كده نكون خلصنا شرح الكورس. خدنا 7 sessions ورقم 8 كانت revision على ال7 كلهم. ده كان في الكورس، لكن بناء على رأي حد منكم في الكورس قال ان انا اعمل ملخص كده recap على كل session عشان لو حد عايز يفتكر حاجة او حد يراجع على حاجة او في حد ناقصه session ما حضرهاش لظرف ما. علشان كده انا عملت الريكاب ده، لكن هي اصلا السيشن كانت بتبقى مدتها 2 ساعات لان كنت بشرح وبعد كده كل واحد بيقرا الكلمات ونصحح الاخطاء ونراجع على كل حاجة، وكنتوا بتقروا معظم الحاجات اللي موجودة. علشان كده بس الريكاب ده مدته 10 دقايق او اقل من 10 دقايق، لكن الكورس كان مدته اطول لان كنا بنعمل براكتسنج للحاجات اللي كانت بتتشرح. بس اتمنى ان تكونوا استفدتوا من الملخص ده واستعدوا بقى ان شاء الله للامتحان اللي هيكون كمان يومين. ربنا معاكم. Thank you and good luck.